انا بناء على المشكله اللي بتقابلني مع العميل بحدد اي قبعه ارتدي. لكل مشكله من دول قبعه هترتديها في وقت ما. يعني لو الموضوع ليه خلل في المشاعر والسلوك انت هترتدي قبعه الكوتش المالي، فاينانشال كوتش. لو عنده ضعف في المعرفه الماليه ده بيبقى محتاج نصيحه، محتاج حد يوجهه، مش هينفع معاه الكوتش. زي ما هنعرف بعدين الكوتش ما بيديش نصيحه. في الحاله اللي زي دي هتبقى انت الادفايزر بتاعه او الكونسلتنت، واللي هتشتغل على انك تبقى استشاري مالي ليه. طيب لا، ده هو محتاج خطه، ده الفاينانشال او اللي بيسموه المخطط المالي. طب لا، دقيقه واحده، هو عنده مشكله في الاستمراريه، ده بيسموه الفاينانشال منتور، انك انت تقدر تراقب معاه بعد كده او تتابع معاه. لذلك على فكره انت فعليا عشان تقدر تمكن العميل من حسن اداره فلوسه محتاج ترتدي 4 قبعات: قبعه الكوتش المالي، قبعه الادفايزر او الكونسلتنت، قبعه المخطط، قبعه المنتور المالي. دول الاربعه. طب هل ينفع ارتدي قبعه الكوتش المالي على طول؟ لا، عن تجربه لا.